أهلا بالجميع، كيف حالكم؟ طبعا أول مرة أصور لليوتيوب شيء بالطريقة هذه، يعني تقدر تقوله بطريقة السناب شات. أنا يعني بصراحة في السناب فعالة أكثر، دائما أصور سناب. فحسيت إنه المحتوى اللي أنا أصوره تحبوا إنه يكون موجود على طول، وإنكم ترجعوا له في أي وقت. وطبعا هذا الشيء أنتم طلبتوه مني، فقلت ليش لا. راح أصور إن شاء الله في اليوتيوب أكثر إن شاء الله قد ما أقدر. يعني ما تتخيلوا قد إيش ترددت لما جيت بصور الفيديو هذا. وإن شاء الله يطلع حلو، وإنكم تستفيدوا منه قبل ما إنه يكون حلو. والفلوج هذا راح يكون عن تنظيف أو طريقتي أنا في التنظيف والأجهزة اللي أستخدمها عشان تستفيدوا. يعني ممكن أذكر حتى لو معلومة واحدة تفيدكم وتساعدكم. طبعا قبل ما أحوس، قبل ما أبدأ تنظيف، طبعا لازم كذا أشحن طاقة. راح أسوي لي كوب كوفي وراح أفطر. وبعدها نبدأ نوريكم الأجهزة اللي راح نستخدمها ونبدأ تنظيف. خلاص فطرت وروقت وشربت قهوتي. الحين راح أتكلم عن الأجهزة اللي أنا أستخدمها والمنظفات اللي أنا أستخدمها وإيش تجربتي، يعني كيف كانت كويسة أو لا. طبعا أنا تكلمت عنهم في السناب، بس الحين خلاص راح أثبتهم هنا على اليوتيوب عشان أي أحد يسألني يرجع للفيديو هذا. الحين أول شيء راح أتكلم عن الدايسون. الدايسون عبارة عن مكنسة شفط لاسلكية. ليش أخذت دايسون؟ أنتم ما تتخيلوا قد إيش أنا احترت وترددت فيها. يعني هذا الإصدار رقم 11 وأنا نفسي فيها، ومن الإصدار الثامن. فشوفوا كيف يعني كنت مترددة مرة فيها. ليش؟ لأنه كان سعرها غالي صراحة، وإلى الآن سعرها غالي مرة، يعني حول 3000. أنا أخذت الأبسولوت اللي تجي فيها قطع السجاد والأرضيات الصلبة. فترددت فيها، بس لما شفت الريفيوز وشفت ناس يستخدموها شفت قد ايش هي مريحة. وبالذات اني انا وحدة يعني اشتغل واعتمد على نفسي اكثر شيء في التنظيف، فقلت لا، لازم اخذ شيء يريحني ويكون عملي وسريع. وفعلا بردت قلبي صراحة، ومرة يعني حسيت انها تستاهل كل ريال فيها، ويا ريتني من زمان اخذتها. بس الحمد لله اني استنيت الاصدار الجديد لانه في ميزات اجمل. طبعا اقوى واحلى ميزه فيها انها وايرلس وتنشحن، ومره يعني يقعد الشحن، وشفطها كمان يبرد القلب مره كويس. انا اللي قبل كانت عندي اتوقع باناسونيك، تخيلوا هذيك بالكهرباء وهذه لاسلكيه يعني تنشحن،
وهذه شفطها أقوى، فيها 3 يعني مستويات في الشفط. على حسب المستوى اللي انت تختاريه تجلس معاكي البطارية. راح اقول لكم عن القطعة اللي تجي معاها. طبعا انا حطيت القطعة هذه اللي خاصة بالارضيات الصلبة زي ما قلت لكم. الحين هذه القطع طبعا حسب الحجم انت راح تستخدميها. يعني هذه معروف ان الاماكن تكون ضيقة زي الشبابيك، زي الزوايا، زي مثلا خلف الدواليب، الاماكن اللي مرة تكون ضيقة وصعب عليكي انك تدخلي لها، فهذه راح تساعدك كثير. هذه للسجاد أو المفارش. أنا ما أستخدمها كثير لأنه ما عندي إلا يمكن غرفة واحدة فيها مفرش. والقطع الباقية طبعا حسب زي ما قلت لكم الحجم أو المكان اللي أنت تستخدميه. في بعضها للغبار، في بعضها للمكيف، في بعضها للحواف. هذه القطعة الخطيرة اللي مرة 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 ما أستغنى عنها، هذه للمخدات أو الكنب أو الستاير. ممتازة، يعني حجمها مرة حلو تجنن. فهذه الأشياء اللي تجي طبعا يجي معاها ستاند، تقدري تعلقيها يعني وتشحني في نفس الستاند. بس أنا الحين ما ركبته لأني ما قررت فين أحطه بالضبط، ويعني غالبا ممكن أحطه في غرفة الغسيل، بس ما رتبت له يعني مكان عشان يعني تعرفوا مسامير وحوسة، فلازم أقرر صح عشان حيتثبت في نفس المكان. يعني أنا دايسن أخذتها من موقع مامز وورد، بس قالوا لي صارت يعني موجودة بفيرجن وموقع نون. فأنتوا شوفوا المواقع هذه كلها طبعا معتمدة، وتقارنوا بالأسعار، وعلى أساس هذا الشيء أنتم قرروا وخذوها. مرة تستاهل تستاهل، بالذات الناس اللي تعتمد على نفسها في التنظيف. وكمان بالذات البنات الموظفات أو اللي عندهم أطفال، مرة راح تساعدهم. خلاص يعني حتى ما تشيلي هم التنظيف. فكيت الخزان، فكيت الفلتر، نظفت نفس الراس، يعني نظفتها مزبوط. لأنه يعني كرفتها بصراحة الفترة الأخيرة، يمكن لها عندي 3 شهور أو أكثر. فقلت أنظفها عشان اليوم عندي تنظيف عميق جدا. فقلت كويس إنها تكون نظيفة. وبصراحة أنا أحب لما أنظف أشوف إيش صار، يعني أشوف إيش صار في الخزان، إيش الأوساخ اللي موجودة، عشان أشوف كيف شفطها وكيف كل غرفة يعني قد إيش قاعدة تتوسخ. ما أدري إيش الفائدة، بس أنا أحب أشوف. للجهاز الثاني الخطير، جهاز أو ممسحة البخار. أنا كان عندي قبل نوع أتوقع اسمه ممسحة البخار 5X أو شيء زي كذا، هذيك القديمة. هذه طبعا شركة ثانية اسمها كارتشر. كمان لها فترة عندي، ممتازة، رائعة رائعة، تبرد القلب في التنظيف. طبعا أنا زمان كنت يعني استخدم أكثر شيء اللي هو الموية والمعقمات والمنظفات وأمسح. لما أخذت كارتشر وكنت يعني أسوي الخطوة هذه حقتي اللي أنظف فيها وأمسح بالمعقمات، وبعدها أمسح بالبخار. تخيلوا كمية الأوساخ اللي تطلع. يعني صراحة انجلطت، قلت هذا وأنا منظفة الحين، معناها البخار من جد يعني يذوب الأوساخ اللي ما تنشاف ويعقم. هذا كان عندي أهم سبب أني أخذها، أنه يعقم ويقتل الجراثيم. وترى موفرة يعني بس موية، يعني أنت بس تحطي موية وتمشي يعني في البيت وتنظف لك تنظيف مرة حلو. طبعا هي موجودة في مواقع مرة كثير وفي أسعار مختلفة. تلقوها في موقع نون، تلقوها في ساكو، تقدروا تلاقوها في مواقع كثير أونلاين. هي صراحة يعني فيها يعني كذا إصدار. أنا اللي عندي أتوقع C2. طبعا الإصدارات اللي بعدها أتوقع الفرق إنه الخزان أكبر أو شيء زي كذا. أنا هذه تفي بالغرض، كويسة، مناسبتني. طبعا تيجي معها قطعة ثانية. هذه القطعة للأماكن اللي هي الكنب وزي كذا، نفس طريقة الدايسن. وهذه المناشف أنا أغيرها كل فترة. تقدروا تشتروا حتى مو نفس نوع كارتشر، بس أنا أحب اللون الأبيض. إيش كمان؟ بس تقريبا هذول الاثنين يعني أكثر جهازين أحسهم مهمين في التنظيف وينظفوا، يعني تلاقي فرق في التنظيف. طيب هذه ممسحة عادية، تعبيها بالخزان موية والمعقم أو المنظف اللي أنت تستخدميه، وتحتها نفس الشيء في فوطة نفس طريقة الكارتشر. وفي هنا زر تضغطي عليه، هنا تطلع لك موية وأنت تمسح في نفس الوقت. هذه أنا أستخدمها بالأيام العادية. كارتشر
ما أنظف فيها كل يوم طبعا، مرة بالأسبوع أو مرتين. الأيام الباقية لما كذا أحب إني أشم ريحة منظفات وكذا أمسح فيها. تمسيح عادي، المطبخ، الصالة، الأماكن اللي نقعد فيها أكثر شيء. هذه تلقوها في محلات زي ايش يا ربي، محلات اللي في جدة، البشوات، عالم التوفير، هذه الأماكن. كمان تلقوها في موقع جولي شيك، موجودة، أنا طلبتها من جولي شيك بس قالوا لي إنها موجودة في المحلات في جدة. الحين راح أوريكم المنظفات اللي أنا أستخدمها. طبعا هذه نفاضة الغبار شيء أساسي. هذه المنظفات كلها من ميثود، طلبتها من مامز وورد. بصراحة أو رأيي يعني بكل صراحة، ما حسيت فيها شيء مختلف، يعني عادية جدا جدا. زيها زي أي منظفات ثانية، بس هذه يعني يعني اللي يميزها أنها صحية، اللي عندهم أطفال. الأسطح، تعرفوا الأطفال بالذات العمر الصغير، أنا عندي بنت الله يحفظها عمرها 9 شهور، فتعرفوا الأرضيات، الأسطح، يعني تعرفوا الأطفال كذا أي شيء يحطوا في فمهم. فهذا الشيء الوحيد اللي يميزها أنها آمنة وصحية إذا نظفتي فيها. فعندي الأول هذا حق القزاز، هذول الاثنين الأسطح. هذا الثالث اللي حق الرخام والجرانيت، بالذات المطبخ أو الطاولات اللي تكون رخام. وهذا حق الباركيه. وهذا اللي في الممسحة أخذته من الدانوب، اللي ريحته مرة حلوة، هو زي الجل. طبعا ما ينحط كذا لحاله، لازم تحطوا معاه موية. طيب أنا عندي هنا زيوت عطرية، هنا لافندر، هنا جاردينيا. هذولي تقدروا تستخدموهم مع الممسحة، يعني تحطوا شوية. طبعا ممنوع تحطوا في الخزان مع الموية أي معقمات أو منظفات، بس موية. إذا تبغوا تحطوا أي روائح عطرية تقدروا تحطوا على نفس الفوطة اللي في الممسحة. أنا راح أحط شوية من الزيوت العطرية عشان تعطي ريحة حلوة في البيت، بس ما تكثروا عشان لا تبقع الأرضية مع الزيت العطري. فوط شيء أساسي إنكم تستخدموا فوط، وتأكدوا يا بنات إنها تكون نظيفة نظيفة، مغسلينها كويس، لأنه في ناس كثير تشتكي إنه لما تمسح أو تنظف تبقع أو تترك أثار، ويقولوا لا معناها المنظف سيء أو زي كذا. لا، المشكلة دائما تكون من الفوطة. استخدموا فوطة نظيفة، خلوا واحدة مثلا للأسطح، واحدة للأشياء القزاز. أنا أشياء القزاز طبعا استخدم المايكرو فايبر عشان ما تسبب زي الوبر، ولازم تكون نظيفة. طبعا لما تستخدموا أي منظف حاولوا أنكم ما تبخوا أو ترشوا منه كثير، ممكن يسبب بقع، يعني بخة بختين حسب المساحة تكفي. وخلاص، يعني بالذات الأماكن اللي تكون قزاز، شاشات التلفزيون، الأسطح اللي تكون شفافة، فانتبهوا للنقطة هذه. يلا الحين نبدأ تنظيف. صراحة لما أنظف وبنتي تكون نايمة، أفتح الآيباد وأخليه جنبي لأنها مرة بعيدة عني، فما أقدر أسمعها لو صحيت. فالحين لسه قلت ببدأ أنظف، صحيت الحلوة، فراح أقوم أغير لها وأكلها. وكمان في شغلة، عندي هذه القطعة تحتاج أني أرجعها لأنها طاحت هنا مكانها جنب الغزالة. فأنا عندي اللصق هذا الدوائر أخذته من جولي شيك على الجهتين، فكمان هذه راح أرجعها مكانها. طيب الحين أول شيء راح أستخدم هذه القطعة عشان حبدأ أطلع كل المخدات وأكنس الكنب. ففكيت الراس الأساسي، والحين راح أحط الهيد هذا، راح تصير كذا زي المسدس، مرة حجمه شوفوا كيف صغير وسهل، وأهم شيء إنه ما في أسلاك وأقدر أنظف براحتي. الحين راح أطلع كل المخدات وأبدأ أكنسها. أنا كنست المخدات كلها، طبعا الكنب لسه ما قربت له، بس المخدات. وبوريكم الصدمة، شوفوا كمية الغبار اللي طلعت. طبعا أنا الحين هو مو واضح كثير، فأنا جبت سلة راح أكب الغبار في السلة عشان يبان لكم. أنا يعني الغرض من الفلوج هذا عشان تعرفوا إيش فائدة الدايسون وكيف قوتها، وإذا أنت مترددة راح تقرري، أنا متأكدة بعد هذا الفلوج إذا بتاخذيها أو لا. طبعا أول شيء لازم تطلع الهيد، تضغط على الزر الأحمر، أوكي، بعدين تسحبيه على الناحية هذه، راح ينفك الراس هذا ويطلع كل اللي في الخزان. فالحين شوفوا
شوف الصدمة. طبعا أنا أمس نظفت الخزان والفلاتر ما في نقطة غبار. شوفوا هذا اللي طلع بس من المخدات. معلش على المنظر، بس تخيلوا هذا أنا أسبوعيا يعني أنظفها وأكنسها. فهذه الأشياء تطلع من أجسامنا مع الهواء، مع الشبابيك إذا فتحتوها، تعرفوا يعني هذه الأشياء واردة. فأنا هذا أكثر شيء يعني صراحة خلاني إني أقول تستاهل كل ريال. طبعا الحين نروح للكنب. هذا خلاص حشيله. الحين نبدأ في الكنب وحوريكم إيش حيطلع منه. الحين راح أوريكم إيش اللي صار في الكنب. طبعا يمكن واضح هنا أكثر. الحين راح أطلعه في العلبة هذه. هذا اللي طلع من الكنب. معلش على المنظر، بس هذا كله غبار وجلد ميت. لما نقعد، طبعا الصالة أكثر مكان إحنا نقعد فيه، فعشان كذا ينعدم يعني أكثر شيء. فالحين أنا خلاص خلصت الكنب والمخدات. الحين حبدأ بالطاولات، وآخر شيء الأرضيات. الحين أنا خلصت الكنب والمخدات، نظفتهم كويس. أنا دائما أخلي الأرضيات آخر شيء، عشان لو طلع غبار وأنا أنظف الكنب أو الطاولات أو التحف، يصير مو كل شوي أنظف الأرض، خلاص مرة واحدة أنظفها آخر شيء. فأول شيء أنظف الكنب أكنسه كويس، المخدات. ثاني شيء الطاولات أو الأسطح بشكل عام، التحف كلها تتنظف كويس. آخر شيء أكنس الأرض بالدايسون. وبعدين خلاص أبدأ أعقم بالبخار آخر مرحلة. فالحين راح أفضي كل الأسطح هذه وأنظفها. الحين الكارتشر. طبعا هذه القطعة الأولى خاصة بالكراسي. أنا راح أنظف فيها كرسي الطعام حق سيدرا، وكمان حنظف فيها الكنب، المخدات، إذا كانت عندكم مفارش، طاولات، كل شيء يخطر على بالكم تقدروا تسووا فيها. أنا راح يعني أحاول إني أوريكم استخداماتها قد ما أقدر. الحين راح أبدأ. طبعا شوفوا أنا خليتها خلاص تصير حارة، الحين هي جاهزة. راح أعقم فيها الكرسي حق سيدرا. أول شيء أنا كنسته، والحين حاقم. تعرف كرسي الطعام حق الأطفال أكثر شيء نحاس، فراح أنظفه مزبوط.
حتى البقع الأشياء اللي صعب تروح هذا يشيل لكم إياها تماما. طبعا الفوطة هذه البيضة تقدروا تغسلوها وتستخدموها مرة ثانية. طبعا بعد ما أنظفها أو أعقمها بالبخار راح أمسحها ببخاخ القزاز يا بنات، مع طبعا فوطة مايكرو فايبر. الكريستالات مو بس تلمع تلق، فالحين راح أنظفهم وبعدين هم نظيفين بس يعني زيادة لمعان. شوفوا أنا نظفت واحدة عشان أوريكم، صراحة كانت عندي شغالة وهي علمتني على ذي الحركة. شوفوا الفرق، هذه لمعتها وهذه لسه، تحسوا هذه لمعتها أقوى. فبالبخاخ حق القزاز وفوطة فايبر مرة تلمع. الشجرة المضيئة هذه عندي في المكتب ومرة صعب تنظيفها، بالذات لأنه الورود هذه سيليكون. فقلت راح أجرب بالبخار يمكن تتضبط يعني، لأنه صعب مرة حجمها صغير. فقلت حجرب معاكم وأوريكم نشوف كيف. خلصت من الصالة، شوفوا كيف كارتشر تنظف بذمة وضمير. طبعا أنا حطيت عليها زيت عطري من أخذته من هوم سنتر باللافندر، مرة الريحة صارت تجنن. فالحين راح استخدم فوطة ثانية. طبعا أنا خلصت من الصالة، باقي البيت يعني راح أغيرها لأنه مرة معدومة. طبعا دائما بعد التنظيف لازم استخدم بخاخ مفارش. هذا أخذته من محل اسمه مدام كوكو، أتوقع ريحة لافندر ومعاه شي ثاني، مرة حلو يجنن، ريحته فواحة وثابت وكذا رايق يعني مريح. فراح استخدمه للكنب وبعدها راح أبخر. طبعا أحلى شعور وأحلى شيء لما الوحدة تبخر بيتها وتكون نظفت من قلب. صراحة مرة شعور حلو. بس أنا راح أخذ منظفاتي وراح أكمل الغرف الباقية لأني بس نظفت الصالة. ما أبغى أطول عليكم بالفلوج، راح أكمل باقي البيت
إن شاء الله يكون اليوم اللي أنا سويته انبسطتوا عليه وعجبكم واستفدتوا منه، هذا أهم شيء. ححط لكم كل الأشياء أو الأجهزة اللي أنا استخدمتها ومن وين أخذتها في صندوق الوصف. وكمان اكتبوا لي ايش الفيديوهات الجاية حابين تكون عن ايش، وان شاء الله اني اكمل في اليوتيوب وما اقطع. وراح احط لكم حساباتي في السناب شات في الانستغرام. وشكرا، يعطيكم العافية، اشوفكم على خير.